مساء الخير. النهاردة هنعمل مع بعض غرزة درانكن ستيتش. هنبتدي بسلاسل يقبل الاسم على 5 ونزود 4 سلاسل. هنشتغل في سادس سلسلة من الإبرة، هنشتغل 3 عمود، اتنين سلسلة، عمود في نفس السلسلة، هنسيب 4 سلاسل، نشتغل 3 عمود، اتنين سلسلة وعمود في نفس السلسلة. هنكمل بنفس الطريقة لغاية لآخر السطر. آخر السطر هيكون عندنا 3 سلاسل، هنسيب 2 ونشتغل في آخر واحدة عمود. هنلف الشغل، نشتغل 3 سلاسل وهنشتغل في فراغ ال2 سلسلة 3 عمود، اتنين سلسلة وعمود في نفس الفراغ. نكرر مرة كمان 3 عمود، اتنين سلسلة وعمود في نفس الفراغ، ونكمل لآخر السطر. وننهي السطر بعمود. وبكده نكون خلصنا غرزة درانكن ستيتش. يا رب تكون عجبتكم ونتقابل المرة الجاية على خير إن شاء الله. مع السلامة.